اعضاء الاتحاد متفقين، الاتحاد السعودي، الاتحاد العراقي، يصعدون الفريقين. فاحنا لحد الان مو طرف في الموضوع، احنا كلاعبين لحد الان ماكو شيء توجه لنا انه انتم لا تلعبون. نسمع. بس احنا بالمحاضره. وصل لكم يعني قبل المباراة؟ وصل لنا هذا الكلام. مين وصل لكم؟ وصلنا من الاعلام، وصلنا من الانترنت، وصل لنا يمكن من حكي يدور بالفندق. بس احنا مو طرف، ما لنا علاقة، ماكو شيء رسمي لحد المحاضرة وقت المباراة. وقت المباراة المدرب سوى محاضرة، حط التشكيلة. كنت انا ونشأت قاعدين اثنيننا، ما لعبنا، اثنيناتنا كنا قاعدين. طريقه كلامه كأنه احنا فايزين. شنو اللي قال؟ طريقه كلامه كأنه احنا فايزين، انه حتى اتذكر عماد سئله قال احنا على كيفكم، ما اريدكم تستعجلون، بدنا نلعب شوي شوي. شنو اللي قال له العماد؟ انه حتى عماد قال حتى على كيفكم تستعجلون، ان شاء الله نصعد احنا وياهم وفريقين يصعدون سوا والامور ان شاء الله زينة. العماد شنو قال له؟ عماد قال له يعني شلون اذا تجينا فرصة ما قولها؟ فهو رد عليه قال تريد تصير هداف براسي؟ فاحنا وقفنا عند هاي النقطة. هنا وقف شنو عماد انه فهو كان هو شنو راخي، بس يعني باسئلته انه كان يعني بحيث احنا نحس انه مو مدرب يحمسنا انه لازم نفوز، لازم لازم لازم، على كيفكم هدوء، ان شاء الله نلعب، ان شاء الله صاعدين، احنا شوي انا ما اريد. فعماد من شاف كلامه هيك قال لي يعني شلون من توصل فرصة ما تقول، انا كمهاجم ما اقول. قال انا هسه لا اصير هداف براسي هسه بهاي اللعبة. فاحنا هنا خفنا، قلنا والله متفقين او صاير شيء ثاني، انا ما اقول المدرب يحكي وياك هيك، يعني يقول لك تريد هداف براسي. فلهذا احنا فكرنا رحنا طارتنا، قلنا انه لا ما معقول احنا متفقين. طيب من سجلوا عليكم، من اجى عليكم الهدف الاول من ركلة جزاء بعد ما نلحق قمنا نركض بدينا ورجعنا. لا مو نلحق، الشوط الاول كان. اي قلت لك الشوط يعني الاول احنا تفاجئنا. احد اللاعبين اعتقد نشأت اكرم سال احد اللاعبين السعوديين داخل الملعب، سأله بين قال له مو على اساس المباراة تنتهي تعادل اثنيناتنا نصعد، صح لو لا؟ نشأت السائل؟ نشأت او احد. صحيح. صحيح. انا بوقتها اخر كره الشوط الثاني المنتشري. الي انا شخصيا انا وهو قال لي قال هسه خليكم تقولون دوك فوق قال لك كيفكم هاي الكره. فالكره الاخيرة من ضيعتها انا وضيعها هو، قال ما تقول بعد وين تقولون. هو بنفسه قال يلا بعد ما تقول لي وين تقولون. يعني كان عندهم علم مثلا؟ هم كانوا ما عندهم علم، احنا ما عندنا علم، هم ما عندهم علم يعني، لان هم كانوا يردون نقول. طيب الاتفاق كان ويا من؟ ويا ما اعرف، لان احنا ما تعرف. احنا ما اعرف. انا قلت لك انت من خلال تواجدك مع المنتخب الاتفاق ويا من؟ انتم ما تدرون، منتخب لاعبين المنتخب السعودي يدرون، لاعبين السعوديين يدرون. اكرم احمد سلمان يقول لعماد هاشم لا تصير هداف براسي، بحيث اللاعبين السعوديين رادونا نقول التعادل، كانوا متعاطفين ويانا نقول التعادل، بس احنا ما ندري ما نعرف ان هذا الشيء من اجى الجول علينا. شوف حتى احنا انه ما كنا حتى دخولنا ملعب ما نسجل هدف، نلعب نحافظ. إذا حتى عماد من ضيع الهجمة بالشوط الاول، اذا صار فعل يصير رده فعل، شلون هيك انه احنا هيك مفهمينه كل فعل رده فعل، انه بعدين من قولوا علينا شفنا نفسنا احنا out، نريد نرجع حسينا هم متعاطفين ويانا يردون يرجعون، ممكن بعض اللاعبين، ممكن مو كل اللاعبين، اكو لاعبين لا كانوا قاسين ويانا، كانوا ما يردونا، بس انا حاله صارت بي شخصيا، انا المنتشري قال لي حتى قال لي هسه تقولون بس صبروا، من ضيعنا الفرصة قال انه بعد وين تقولون؟ تقولوا هو يسوي هيك.